بريطانيا. وحنا على فكرة يعني من هذا المنبر لا اطلب الجزائريين، الجالية نتاعنا المحترمة في بريطانيا، بالاعتداء عليه جسديا، لانه عبارة عن نكره، عبارة عن رخيص ما يسواش، وما نتمناش ان جزائري يعني يباصي على جالو، لانه هذا انسان يعني المقام نتاعو هو الزباله. هذا ما كان. احنا واش نتمناو في المقابل هو انه الجالية او حتى يعني لربما السفارة تاع الجزائر في لندن ترفع عليه قضيه، لان الكلام اللي جاء به كلام خطير وخطير جدا. وما نقدرش، يعني انا ما عنديش الوقت باش نشوف الفيديو نتاعو، mais قاعد يطاول على الشعب الجزائري وعلى الجزائر بصفة عامه. يعني هذا الانسان يعني من اقذر الناس اللي شفتو، وسبحان مغير الاحوال، لان في وقت من الاوقات كان يلحس الكابا نتاع الجزائريين.